السلام عليكم ورحمة الله. أنا سامي زين، أنا البطل الجديد انتركونتيننتال. سألوني مشان حكيكم بلاد العرب، الشعب العرب، WWE، بس والله العظيم ما بعرف شو اقول هلا بهالوقت، ما بعرف شو اقول. ما فخور كتير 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 فوق ما بتصوروا كون بطل الوحيد، البطل في ال WWE عربي مسلم. اللي انا في حدي عربي. لما انا كنت صغير وتفرج WWE ما كان في اي حدا هيك يطلع ويشوف، يعني بقدر اكون مثله هيك، بقدر اكون مثله شيء يوم من هالايام. ما كان في اي شيء هيك مشاني. اذا هلا في شيء اولاد صغار عرب او مسلمين عم بيطلعوا باي بلد عربي لما بيقدروا، يعني فيكم تحلموا. وانا فخور فوق ما بتصوروا اكون بطل، بطل مشانكم، بطل عربي مشانكم. هذا ما بس مشاني، ما بس مشان عائلتي، هذا لكل الشعب، لكل البلاد العرب. الله معكم، الله معكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.